تحياتي. الفيديو هذا نار ومن العيار الثقيل، عمموا لنا اياه على ال social media، خلي اللي ما يشتري يتفرج. شازار الزعبي، جهز لي حالك حبيب القلب، وخلينا نشوف بداية. انا عتبان على حافظ الاسد، والله في عتب من القلب. يعني بعت الجولان ولك بيع حوران، كان احس احنا والله العظيم يعني لا خليتنا نعيش طيبين وهالشوارع ولا يعني لا اللي عيشتنا، لك بيعوا بدناش يا اخي، لا تقاسمناش. انت هون بعت لحالك وقضبت مصاري لحالك، بيع حوران يا رجل وبيع مع سويده. إيه؟ للاسف هذا شخص هذا نفسه شازار الزعبي اللي عم بيخون السويدة وبيحكي عنهم انه هم عملاء. العمى طلع عم بيطالب اسرائيل تحتل السويدة ودرعا مشان يعيش برفاهية. شو اللي تغير يا شازار؟ شو اللي تغير؟ يلا هاي بسيطة وخلينا نمرر لك اياها. عادي عادي، خلينا نشوف الثانية بالله. رمايتي انظف من الجولانه، وفيها فيها فيها فيها, فيها شرف اكثر من الجولانه. الا عن ابوك ابو الجولانه، قال هي لله، قل هي للجولانه وبس. تموت تروح فداء لصرماية ابو محمد الجولاني. هو عم ياكل ويشرب ويتنعم، وانت مثل الحمير المشوبه بالطرقات تضرب الناس وتنكل بالناس المدنيين الابرياء، يا كلب يا ابن يا ايه. مش هذا نفسه شازار الزعبي اللي عم بأيد الجولاني هلا؟ طيب شو اللي تغير؟ طيب شلون بتأيده إذا صرمايتك أشرف منه يا شازار الزعبي ل الجولاني أحمد الشرع حاليا؟ شو اللي تغير؟ بدي أورجيكم يا جماعة إنه قلة الشرف ترى بيشتروها مشترى بعض الناس. طبعا شازار الزعبي هذا فيديو من مئات الفيديوهات اللي كنت تسب فيها على الجولاني، ويمكن هذا أخف واحد. مجد جردات، جايك الدور يا دكتور. قصتك بالقرية تبعك موجودة عندي وأنا عارفها، جهز لي حالك لأنه بدها تصير فضيحة بقلاقل. فضلا وليس أمرا، عمموا لنا الفيديو على أوسع نطاق. شازار الزعبي ردها إن استطعت. تحياتي للجميع.